السلام عليكم، مرحبا بكم أعزائنا المشاهدين دائما وحصريا على قناة توفيق المستشف. اليوم إن شاء الله جبنا لكم موضوع اللي تستافدوا منه جميعا، وهو هذا الموضوع كان رغبة ديال المشاهدين وعند الطلب ديالهم. اليوم إن شاء الله غادي نوريكم الخاصية كيفاش غادي تفعلوا السوبر شات. ولكن قبل ما نكمل، اللي أول مرة تيشوفنا يدير ابوني ويفعل زر الجرس باش ديما يتوصل بالجديد. والاخوه المتتبعين ديالنا الكرام، ديروا جيم وخلينا كومونتير زوين باش تزيدوا بنا القدام، وهذا فضلا منكم وليس امرا منا. وغادي نبداو على بركه الله. كما وريتكم في الفيديوهات السابقه، الفيديو اللي كنت قلت لك وريتكم كيفاش ديروا ال1000 مشترك وكيفاش ديروا 4000 ساعه، وجينا الفيديو ديال الدولار، وريتكم الفيديو ديال الدولار. ولكن كاين شي ناس ما عرفوش الطريقه الصحيحه باش غادي يفعلوا هذا الدولار هذا. واليوم ان شاء الله خليكم تبعوا هذا الفيديو هذا من الاول حتى الثاني ان شاء الله، وغادي تشوفوا الطريقه كيفاش غادي تصاوبوا داك السوبر شات. واللي بغينا نوصلوا الجمهور الكريم هو اليوتيوبر هي منصه ربحيه باش تيربح منها اي واحد، وهي مزيانه. اللي عنده شي موهبه واللي عنده شي حاجه كيف ما بغات تكون، بغى يشاطرها ويشاركها باش الناس تستافد منها، فمرحبا به في يوتيوب ضروري. واللي بغيت نقول بانه كاين شي وحدين لا سمحهم الله تيعرفوا شي مسائل وما تيبغيش يوريهم للناس. وانا ان شاء الله انا اي حاجه عرفتها راه تنوريها لكم، وهذه نوريها لكم وما نبقى عليكم حتى شي حاجه، لان الفكره اللي عندي انايا بان هذا اليوتيوب هذا لا خدمتي راك تربح، وما كاينش شي واحد يعطي شي واحد اخر شي حاجه من جيبو. كاين شي ناس دابا غالطين بزاف، فيديروا بحال داكشي ديال الدراري الصغار القسم الابتدائي، عندك نقل مني، عندك نقل منك، عندك هذاك يسبقني، عندك هذاك نفوتو. وهذا الشيء راه ما خصوش يكون طبعا، وخص تكون واحد التلاحم بيناتنا. حنا خصنا نبينوا على داك التمغربيه ديالنا وداك الاسلاميه ديالنا، خصنا نطبقوها في الحياه اليوميه ديالنا باش نتعاونوا بيناتنا. راه تيقول لك وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. الاخوان، راه من هذا المنبر وتنخاطب جميع اليوتيوبر المغاربه كيف ما كانوا، الله يجازيكم بخير الاخوان. ما تبخلوش على اخوان ديالكم بالمعلومه، ما تبخلوش بالمعلومه، ما تبخلوش بالمعلومه. راه غادي تاخذوا واحد الاجر، واحد الجزاء عند الله سبحانه وتعالى. راه كاين بزاف الناس مساكن ما عارفينش، وراه تيتمحنوا تيتسخسخوا، راه تيضيعوا الوقت بزاف. علاش؟ حيت واحد اخر تيكتم المعلومه. ما بغيناكم تكتموا المعلومه، الله يجازيكم بخير الاخوان. وان شاء الله مازال اي حاجه راني كنا تنقول لكم في الفيديوهات السابقه، راه اي حاجه عرفتها راني غادي نقولها لكم، وبلا داك التمكريه وداك خبى عليا ونخبى عليك وعندك وداك الحقد والبغض لا داكشي ما عند بنادم ما يدير به. الله يجازيكم بخير. لا ماشي وقته، الوقت هذا ديال التعاون. الوقت راه مزير على كل شيء، الوقت راه صعيبه وجايين ايام اصعب. نكونوا، الله يجازيكم بخير، نكونوا اخوان وتكون الرحمه والموده بيناتنا، ما بقاش نبخلوا على الناس بالمعلومه. الاخوان اللي كما قلت لكم، راه في خلاصه وفي عجاله، الله يجازيكم بخير، حيدوا التمكريه، حيدوا التمكريه، حيدوا التمكريه. راه ما بغيناش التمكريه، تكون الاخويه وتكون الرحمه والموده بيناتنا، تعاونوا مع بعضياتنا. ما يبخلش بنادم على خوه المسلم بالمعلومه، لان واحد اخر يلاه بادي مسكين تلقاه تيضيع على وقت بزاف باش يوصل لواحد الشوط، تلقى واحد يوصل في واحد المده قليله. علاش ما نكونوش حنا بيناتنا متفاهمين ونوصلوا بيناتنا؟ دابا مثلا تلقى واحد واصل وعارف ما تيبغيش يوري خوه المسلم الاخر كيفاش وصل. وكاين واحد دي كا زيكسيبسيونيل اللي داروا البوز ووصلوا بطرق مختلفه، كل واحد والطريقه ديالو. ولكن حنا تنهضروا بصفه عامه. كاين مسكين اللي درويش ما عارفش، او كاين ما تعرفش المعلوميات، ما تعرف حتى شي حاجه، ميساج ما يعرفش يقرا الا جا في الايميل ما يعرفوش. ولهذا وريو خوتكم. وبغيت نقول لكم الاخوان، ديما راقبوا البواط جيمايل ديالكم. البواط جيمايل ديالكم راه تيجيكم واحد الميساج ديال بيمو ادسنس، وديما خصكم تحضروا ديك البواط ميساج، ديك البيمو ادسنس تحضروا فيها. هذا الميساج هذا مهم، لان هذا البيمو ادسنس تيجيكم من الادسنس، تيطلب منكم تعطيوه شي وثيقه ديالكم رسميه بحال لاكارت ناسيونال ولا الباسبور
اما لا كارت ناسيونال ولا الباسبور، واحد في هادو، وثيقه رسميه ديالك، ولا رخصه السياقه ديالك اللي تكون فيها الصوره ديالك والمعلومات ديالك. تيطلب منك بانك تصورها، تسكانيها وتصيفطها لهم، وتاكد لهم العنوان ديالك حتى هو. من اين فوا تيوصلك هذا الميساج هذا، فاش تصيفط لهم المعلومات تيتاكدوا منها في ظرف واحد 24 ساعه ولا 72 ساعه. تيقول لك تسنى معنا واحد 4 سيمانات ولا 2 سيمانات باش يوصلك البريه ديال الادسنس. هذه تتعلق فيما يتعلق بالادسنس. ربما نكون نعاودها لكم باش اللي ما سمعنيش يسمع مزيان وحلوا ودنيكم، هذه راها مهمه بزاف. ملي غادي ديروا ان شاء الله هاد الطريقه هذه اللي غنوريكم انا ديال السوبر شات، والناس اللي عايشين في اوروبا دابا ملي غادي تفعل هاد الخاصيه ديال السوبر شات، تتشوف شي واحد عايش في اوروبا تتفاهم معاه تيحط لك واحد 20 اورو 50 اورو على حسب المستطاع، 100 اورو 300، داكشي اللي تفاهمتوا بيناتكم. كل ما كان العدد اكثر كل ما مزيانه لكم باش نتوما تترتاحوا. اين فوا تتحل الشاط، تتجلس تتهضر مع الناس الاصدقاء ديالك، السلام عليكم، لاباس بخير، كي دايرين، مرحبا بالاحباب، مرحبا بالناس. تدوز هاد المرحله هادي، تتكون السيد تا هو راه معاك شويه، تدوز واحد الربع ساعه، واحد نصف ساعه مثلا، ملي تكون حل اللايف المباشر، وتيجي تا هو وتيحط لك ديك لاصوم. لان دابا الناس اللي عايشين في اوروبا ماشي بحالنا حنا في المغرب، هذوك عندهم خاصيه ديال السوبر شات مفعله دوريجين. تيحط لك ديك لاصوم، تدوز واحد المده هادي، هي اللي قلت لكم تيجيكم لي ميساج ديال بيمو ادسنس. عقلوا عليه، بيمو ادسنس في بواط ايمايل ديالكم، ديما راقبوا البواط ايمايل ديالكم. ملي يجيكم هذا الميساج هذا غادي تشدوا، تيقولوا لكم شي وثيقه ديالكم فيها الهويه ديالكم، تدخلوا ديك الوثيقه، تتصورها، تسكانيها، وتتصيفط لهم العنوان ديالك. هما تيعطيوك واحد الخانه تتعمرهم، وتعمر ديك الصوره وتصيفط لهم. من بعد 71 تيتحققوا من ديك الهويه، حيت الهويه انت راك ملي تتفعل لك القناه راك ديجا تتعمر اليوتيوب. من بعد دابا الادسنس باش تيطابقوا ما بين الادسنس ويوتيوب، تيقول لك تسنى توصلنا بهذا الشيء ديالك. دابا 2 سيمانات ولا 4 سيمانات غادي توصلك داك البريه ديال الادسنس اللي فيها حتى هي واحد الكود تدخلو، ومن بعد تدخل الكونت بونكير. وضروري يكون عندكم كونت بونكير. كونت بونكير خص تكون عندكم كونت بونكير انترناسيونال، لا كارت انترناسيونال. فتمشيو لا بونك وديروا الكونت، ما ديروش كونت عادي كورون. غتقول لهم حنا راه حنا عندنا هكا، هضروا معاهم، عندنا قناه في يوتيوب وبغينا كارت انترناسيونال، حيت هذيك لا كارت انترناسيونال هي اللي غتدخلوا داك لي كود ديالها باش توصلكم داك الخلاص ديالكم ديال اليوتيوب. وربما نكون واضح معكم في هذه النقاط هذه. ودابا غادي تشوفوا الفيديو كيفاش تفعلوا الخاصيه ديال السوبر شات. والاخوان راه الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش ترفعوا من المشاهدات ديال الفيديو ديالكم. واللي بغى نوريوهم كيفاش يرفع من المشاهده ديال الفيديو ديالو، شجعونا وخليونا كومونتير هنايا باش نصوبوا لكم الفيديو الجاي ان شاء الله ديال كيفاش ترفع من المشاهدات. والرفع من المشاهدات حتى هو راه ضروري. ونتمنى ما نكونش طولت عليكم. تفضلوا وشوفوا الفيديو كيفاش تفعلوا الخاصيه ديال السوبر شات. السلام عليكم اعزائي المشاهدين. دابا غادي تتبعوا معنا المراحل مرحله بمرحله باش غادي نفعلوا الخاصيه ديال السوبر شات. غادي نحلوا لاباج ديال جوجل هكا كما تشوفوا معايا. غادي ندير يوتيوب، غادي نضغط على القناه ديالي، غادي دير فوتر شين، غادي نمشي بيرسوناليزي لا شين، غادي نمشي للخاصيه ديال ابروبوس، وغادي نمشي للبلد كما تشوفوا معايا بيي. انا كاين الماروك. دابا غادي نعزل دوله اوروبيه، غادي ندير انا مثلا اسبان. كانني مقيم في اسبانيا. هذا غير مثال، راه هي الاسبان.
تامة. انا بدلت البلد، انا درت اسبان كما تشوفوا معايا. دابا غادي نضغط على القناة ديالي وندير يوتيوب ستوديو كما تشوفوا معايا. غادي نمشيو للخاصيه ديال الدولار هنايا مونيتيزاسيون. برودوي سوبر، غنبرك على برودوي سوبر وغادي ندير وكما تشوفوا معنا اعزائي المشاهدين بحال هاد الطريقه هادي تنكون فعلت اكتيفيت سوبر شات. ها هو ماكتيفي سوبر شات. دابا تدخل تدير غادي تدخل ودير اللايف مباشره، وهذاك الانسان اللي عايش في اوروبا تيدخل معك حتى هو الشاط وتيحط لك شحال د لاصوم اللي باغي، 50 اورو ولا 40 اورو ولا 20 اورو. دابا خصكم تعرفوا بان داك الاورو اللي تيحط لكم داك السيد اللي في اوروبا راه يوتيوب ديما تياخذ منه داك الفرق، داك النسبه ديال 45%. يعني الا حط لك مثلا 10 دولار ولا 10 اورو غتبقى لك فيها 5.5 هكا تتحسب، باش نتوما تحسبوا بحال هكا. وتنتمنى نكون وصلت لكم الرساله، والسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. الاخوان بعد ما شفتوا الطريقه كيفاش غادي تفعلوا سوبر شات، نتمنى نكون وصلت لكم المعلومه من الاول حتى الثاني، يكون كلشي واضح بالنسبه لكم. وكما قلت لكم راه جاي واحد الفيديو المقبل غادي نوريكم واحد التطبيق حصري وخاصه غادي يكون على قناه توفيق طنموستيك باش ترفعوا من المشاهدات ديالكم، لانكم دابا كما تتعرفوا راكم تجاوزتوا الشرط ديال المشتركين، تجاوزتوا ليستات الشرط ديال السوايع، الشرط ديال الدولار، وخصكم ترفعوا من نسبة المشاهدة. باش ترفع نسبة المشاهدة غادي نوريكم واحد التطبيق واعر واعر واعر. كونوا في الموعد.